انا الفرص هسه اذا نرجع عليها في مرحلة مقبله لا سمحنا الوقت. الفرص اللي انت مسجلها، انت مدونها وطلعت انت وعلاوي. فرص المنتخب. عبد الامير، انا اريد منك اليوم، يعني اريد منك قضيتين اطالبك بها باسم فضائية الايام. اولا طلب الاعلان على قضية الرفق بالحيوان، لانه انت هاي القط مالك. اريد منك بما انه انا احب الزوراء وكذا، ايضا اريد هذا الشعار مالتك هم اريد منك اعلان، لانه لفضائيه الايام جاي تروج لنادي الزوراء الرياضي. انزعها شلون؟ لا لا لا، امزح، لا عذرا، لا استاذ، الزوراء هو واحدة من هويات الكره العراقية، فخر انه الان انا يعني مضطر، لانه انتقل الى فقرات اخرى، مضطر اقول لك مع السلامة اليوم، وراح اعود لك في مباريات لاحقة حتما.